عسلامتكم، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم ان شاء الله نعمل معكم الجلجلانيه بطريقه سهله ومبسطه. تابعوا معي الفيديو للاخر وان شاء الله يعجبكم. كالعاده ما تنسوش باش تحطوا لي لايك وكومنتير وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم واصحابكم. وتو نبداو مع بعضنا في المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه لمقادير وصفتنا اليوم سهلين على الاخر وما همش برشا. خذيت لهنا 250 غرام فرينه، عليهم 250 غرام جلجلان. تنجموا تاخذوا اي كيس عندكم والا صحفه تكيلوا قد الجلجلان قد الفرينه. خذيت عليهم مغرفه صغيره على الاخر، مغرفه القهوه هذيك صغيره، خذيتها بالخميره نتاع الجاتو ماهيش معبيه. عليها رشه نتاع ملح، رشه صغيره نتاع ملح لتعديل الذوق. باش ناخذ عليهم 50 غرام زبده. الزبده بحراره الغرفه، انا دخلتها شويه للميكرووند باش زادت ذابت شويه. وباش نلم العجينه نتاعي بشويه ماء زهر ومن بعد نزيد بالماء. فما اللي يحطوا الحليب، انا استعملت الماء هكا ما حطيتش الحليب. باش نكهه بماء زهر. تنجموا بالطبيعه تستعملوا ماء ورد، ماء عطرشيه اللي تحبوا انتوما. اول حاجه لهنا باش ندخلك الزبده في المكونات اللي عندي بالكدا بالكدا. كيما قلت لكم 50 غرام تاع زبده، ما يعادل مغرفتين كبار زبده، مغرفه ونص هكاك حسب التقريب. هكا انا كيلت المكونات نتاعي كلها بالميزان. باش ندخل توا الزبده بالكدا بالكدا في المكونات اللي عندي. ولهنا هذايا ماء زهر اللي خذيته، حكايه كيس نتاع تاي ماء زهر. انا ما كايلتش ماء زهر، اما هكاك حكايه كيس نتاع تاي ولا فنجان نتاع قهوه صغير تعملوه بالماء الزهر. وتوا بديت نلم في العجينه نتاعي بالماء. نقعدوا نتبعوا فيها بشويه بشويه، ما تحطوش الماء فرد دفعه باش ما يغلبكمش. اقعدوا زيدوا الماء بشويه بشويه ولموا العجينه نتاعكم حتى لين تتلم وتولي عجينه متماسكه شاده روحها، ما تبداش مرخوفه ياسر، ما تبداش جاريه. عجينه متماسكه باش من بعد كي نحلوها طوعنا وتجي معنا. الريسيت هذه سهله على الاخر وبسيطه، كيما تشوفوا مكونات بسيطه على الاخر، ما فيهاش برشا مكونات. الخميره فما برشا ما يحطوش الخميره، انا حبيت نحطها خاطر شي تجي البات من بعد تجي هشوشه هكايا شويه. هذه تو العجينه نتاعي بعد ما حضرتها باش نحطها ترتاح دريجين من زمان اكاها مع حكايه 10 دقائق نحطوها ترتاح ومن بعد نرجعوا لها. وتو بالنسبه للشحور نتاعنا خذيت لهنا كيس نتاع سكر، عليه شطر كيس نتاع ماء. بالجرامات حطيت 400 غرام سكر، عليهم 200 مليلتر نتاع ماء بالضبط باش نحطهم على الغاز يطيبوا. من بعد كي يبداو يغليو نعمل لهم عصره نتاع قارص وننكههم بشويه ماء زهر. اليوم انا نكهت الحلويات نتاعي بماء زهر، كيما قلت لكم تستعملوا انتم اي نكهه عندكم تحبوا تستعملوها. توا هذه العجينه نتاعي بعد ما ارتاحت قسمتها على اثنين باش نسهل على روحي. بالطبيعه القسم الاخر اللي خليناه على جنب نغطيوه باش ما يشيحناش بالهواء. ولهنا حطيت شويه فرينه على راهي ما تستحقش، حتى كما تستعملوش فرينه ما تلصق لكمش ما تلصق لكمش معناها في البلان دو طرافاي. وتوا باش نحلوها رهيفه ما تخشنوش فيها رهيفه، نحلوها بالطريقه هذه. لهنا كيما تشوفوا خديت كاس ديورالكس باش نشكل به الكعبات نتاعي. تنجموا تاخذوا اي قالب عندكم تقصوا به تستعملوه. هكا حبيت نسهل عليكم، مديت لكم كاس نتاع ديورالكس وريتكم كيفاش نشكل به. لهنا عملت كعبات صغيرين هكايا، ومن بعد نشدوا كل كعبه من الوسط هكايا وننزلوا عليها باش تتكون لنا كل الفورمه هذيك نتاع الجلجلانيه. رسالة سهله على الاخر، المراحل ساهلين وبساط زاده بالكدا بالكدا، ما تاخوش منكم برشا وقت وبرشا مجهود. جوست تشدوا كل كعبه كيما شفتوها بطرطوش الصوابع وتنزلوا عليها باش من بعد كي نقليوها ما تتحللناش. وتشوفوها من بعد في القليان حتى كعبه ما تحلت لي كلها كيف كيف من الكعبه الاولى للكعبه الاخرى. وما شاء الله الكونتيتي هذه تطيح لكم حاجه باهيه، تطيح لكم كميه باهيه نتاع جلجلانيه. هذا الطرف الاولاني اللي حضرته. باش نكمل الكميه الكلها بنفس الطريقه. لهنا هو اخترت قالب اخر باش نعمل بيه. هكا حبيت نوريكم اللي تنجموا تستغلوا اي حاجه موجوده عندكم في الدار وتستعملوها. كما شفتوا طريقه سهله على الاخر مبسطه ماهيش صعيبه. ان شاء الله تلقاوها في العيد وتعتمدوها الوصفه هذه. ان شاء الله نحاول كل مره نعمل لكم ريسيت هكا من هنا اللي يجي العيد. ولهنا حطيت الزيت متاعي يسخن فوق الغاز، بالطبيعه سخنته من قبل. حاولوا ما تحطوش في زيت حامي على الاخر باش الكعبه ما تطلعت لكمش دوبا تحطوها في الزيت، معناها خليوها تاخذ وقتها وتطيب في عقلها. اما اذا كان حميتوا الزيت نتاعكم برشا برشا بالطبيعه الكعبه باش تتحمر لكم تاخذ شوك من الاول ومن بعد ما تجيكمش باهيه في الطياب نتاعها.
لان كيما شفتوا توا حطيتهم يطيبوا، غاديكا قاعده نحط في الطبق نتاعي نعبي فيه بالكعبات الاخرين اللي حضرتهم. ساعه ساعه حركوهم الكعبات نتاعكم هكايا كيف يوليو ياخذونا اللون الدوري، لون هكايا مزيان متحمرين، ما تغمقوهمش على الاخر، على خاطر شي هما كي باش نحطوهم في الشحور راهم ديجا باش يغمقوا. لهنا كيما شفتوا باش نهزهم طول ونحطهم في الشحور نتاعي ديجا طاب وبرد، نحطوهم هما سخانه كيكا، نقطروهم الزيت بالكدا نستقطروهم، ومن بعد نحطوهم في الشحور نتاعنا، والشحور يكون بارد. خليهم حكايه 5 دقائق 7 دقائق في الشحور، ما تحطوهمش طول وتنحيهم، خليهم شويه في الشحور يتعسلوا بالكدا، من بعد نحيوهم. غادي راني مسرعه الفيديو، اما خليتهم قعدوا بالكدا في الشحور، ومن بعد باش نحيهم ونحطهم يستقطروا. بالطبيعه يستقطروا من الشحور نتاعهم، ما تخليوهمش طول في معون في صحن ولا في حاجه، خليهم في كسكاس باش يستقطروا ماكل الشحور ويهبط الزايد الكل. كيما تشوفوا هذه كعبه محلاها مزيانه على الاخر. الشحور بالطبيعه ما تعملوها الجاري، راهو سينو الحلو نتاعكم ما يجيكمش مزيان. شحور اعملوه عاقد، ماهوش عاقد على الاخر كيما شحور البقلاوه. شحور يكون باهي يشدد روحه باش الكعبه نتاع الحلو تجيكم شاده روحها وتجيكم تلمع. اذا كان يكون شحور جاري راه كعبه الحلو ما تجيش تلمع، ما تجيش مزيانه. الشحور نتاعكم خليوه يغلي على الغاز ربع ساعه، وعلى نار هاديه، ما تعليوش عليه الغاز، خليوه يطيب في راحه عقله ربع ساعه، طفيوا عليه يجيكم شحور شادد روحه بالكدا ومزيان، والكعبه نتاعكم تجيكم طال حلوه وتلمع ومزيانه. هذه توا الكميه الاخرى اللي باش نعملها. بالطبيعه ما صورتش معاكم الكميه الكل باش ما يتوالش الفيديو اكثر من لازم، حبيت نعطيكم هكا التفاصيل الكل. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الفيديو، ان شاء الله تكونوا فهمتوا الريسيت. وتوا باش نخليهم كيف نهزوهم طول ونحطوهم في الشحور نتاعهم يتشحروا. وهذوما الكعبات نتاعي بعد ما زينتهم نودكم وما نشهيكم على كل ريحه وعلى كل بنه، ما شاء الله يعملوا 66 كيف. كل كعبه زينتها باللوز والا بالفستق، بالطبيعه تستعملوا اي حاجه عندكم. كل كعبه لوز غطستها في الشحور باش تعطيني لمعه هكا مزيانه وتلصق في الكعبه. هي بطبيعتها باش تلصق خاطر الكعبات فيهم شحور، اما جوست على كل لمعه هذيك المزيانه. كل كعبه لوز هكا ولا بيستاش باش نزينها نغطسها في الشحور ونحطها. هذه الججلانيه نتاعي تو بعد ما حضرت، وهذه الروسيت نتاعي نتاع اليوم. ان شاء الله يا ربي عجبتكم وان شاء الله تجربوها، واللي جرب الروسيت بالطبيعه يخلي لي في كومنتير النتيجه نتاع الروسيت نتاعو. وكا وخلطت معاكم تو للنهايه نتاع الفيديو. كالعاده ما تنساش باش تحطوا لي لايك وكومنتير وتبارطاجوا الفيديو مع حبيبكم واصحابكم. واللي يتفرج فيا اول مره وخلطت معايا تو للنهايه نتاع الفيديو نقولوا مرحبا بيك في قناتي، شرفتني ونورتني. وما بقى لي كاش نقول لكم بسلامه وفي امان الله. نتلاقى معاكم ان شاء الله فيديو اخر وصفه اخرى. بسلامه.